على ايطاليا؟ شو لك بايطاليا؟ مش ابنك بفرنسا؟ ولك هو اخذنا على ايطاليا فرجينا عليها. إيه وحلوه ايطاليا؟ شو حلوة بتجنن. ايه ايه برمناها قرني قرني، حتى رحنا شفنا البابا كمان. ليش المرحوم بيك بعده طيب؟ ولي البابا تبع الكنيسة. هذا اللي بيلبس دشداشة بيضة وبيحط طقوس على راسه. ايه هو رحنا شفناه. هيدا بتسموه البابا؟ ايه. ومرته شو بتسموها؟ الماما؟ ولي هيدا ما بيتجوز، كل عمره ما بيقرب على النسوان، بيضلوا بتول يعني. بيضلوا إيه؟ بتول، بيقربش على النسوان. بيقربش على النسوان. تشوفي البابا اللي عندي يعني لك. والله لو عندنا بالاسلام بيحطوا بابا، ابو حسين بيطلع اهم بابا والله. ما علينا، شو بيشتغل البابا؟ لك هيدا خليفة مار بطرس. خليفة مين؟ مار بطرس اللي معه مفتاح الجنة. هلا مار بطرس وحده معه المفتاح، واللي بلكي ضيع شو بتعمل؟ بضلكم برا؟ ايه دخلك انت بهالحكي؟ ايه دخلك؟ ولا كيف بده يضيعه؟ ها كيف؟ ايه شو بعرفني انا؟ كل عمري بعرف انا بمار بطرس، شو بعرفني انا؟ إيه ليش انتم بالاسلام مين عنده مفتاح الجنة؟ نحن بالاسلام كل مين معه مفتاح وبنفتح وبنفوت.